واحد صفاها الدريه في هذا المكان مشاهدينا الكرام، بعد ما كانت بالسيارة ديالها يعني كتشم الهواء في هذا المكان مريحه في السيارة ديالها مشاهدينا الكرام. يعني صفاها. هذه الجريمة ما كتبعدش بزاف على الجريمة اللي وقعت بن حمد مشاهدينا الكرام، يعني تقريبا 10 كيلومتر من مدينة بن حمد او حتى 11 كيلومتر مدينة بن حمد. استنفار امني مشاهدينا الكرام كبير في هذه اللحظات من رجال الدرك الملكي اللي حاضرين في هذه اللحظات. يعني الناس في هذه اللحظات جات هذا المكان باش تعرف اشنو واقع كيف ما كتلاحظوا معنا. الله يدير الشاوي ديال الخير، الله يصوب. اش هذا الشيء اللي كنسمعوا؟ اش هذا الشيء ولا اش هذا الشيء ولا الجريمة قتل اللي عرفتها مدينة بن حمد. كنسمعوا عاوتاني جريمة قتل بشعة مشاهدينا الكرام في هذه اللحظات كما كتلاحظوا معنا. يعني الناس جاو لهذا المكان باش يعرفوا شنو واقع. الله يدير شي تاويل ديال الخير، الله يدير شي تاويل ديال الخير، الله يصوب يا ربي، الله يصوب يا ربي. رجال الدرك الملكي مشاهدينا الكرام حاضرين في هذه اللحظات في مسرح وقوع هذه الجريمة كما كتلاحظوا معنا. يعني الشابة اللي كانت في السيارة ديالها حسب مصادر مشاهدينا الكرام ان هذه الشابة يعني كان عندها واحد المشكل بعد ما يعني دازت على شي غنم بالسيارة ديالها، ما عرفناش شنو الاسباب مشاهدينا الكرام. فكما كتلاحظوا معنا رجال الدرك الملكي في هذه اللحظات حاضرين بقوة في المكان وقوع الجريمة. الله يدير شي تاويل ديال الخير، الله يصاوب. اش هذا الشيء ولينا كنسمعوا؟ اش هذا الشيء ولا اش هذا الشيء واش كنسمعوا؟ اش هذا الشيء ولا بديت بن حمد اعتزت بجريمة قتل بشعة خطيرة. يعني في اللحظات كنسمعوا جريمة قتل اخرى بنواحي مدينة بن حمد، يعني بالضبط من ثلاث فيلي. الله يدير شي تاويل ديال الخير. فكما كتلاحظوا معنا كنعاود التذكير مشاهدينا الكرام متتبعي جريدة ميديا لايف من خلال هذا البث المباشر والعجيب بالضبط من ثلاث فيلي جريمة قتل بشعة في هذه اللحظات. يعني واحد صفاها الدريه كانت في السيارة ديالها مشاهدينا الكرام في هذا المكان، يعني كتشم الهواء فصفاها لها قتلها في المكان مشاهدينا الكرام. الله يدير شي تاويل ديال الخير، الله يدير شي تاويل ديال الخير. هادشي راه ولا كيخلع، هادشي راه ولا كيخلع. يا ربي السلامة، يا ربي السلامة، راه هادشي ولا كيخلع. لا حول ولا قوة إلا بالله. استنفار أمني قوي في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام من رجال الدرك الملكي، رجال قوات المساعدة، السلطات المحلية، فمشكورين على مجهودات كبيرة اللي كيقوموا بها مشاهدينا الكرام. الله يدير شي تاويل ديال الخير. هادشي كثر، هادشي كثر بزاف، هادشي كثر حسب معطيات ان يعني هاد اللي دار هاد الفعل راه مشدود في هاد اللحظات، يعني تم الاعتقال ديالو من رجال الدرك الملكي. هادو هما المعطيات اللي عندنا مشاهدينا الكرام في هاد اللحظات. باقي المكان يعني كما تلاحظوا معنا راه السيارة اللي كانت جالسة فيها هاد الشابة، فجات لهاد المكان باش انها تشم الهواء، جات هاد المكان باش انها يعني باش تريح في السيارة ديالها، فاذا به يعني واحد كيجي كيصفى لها. اشنو الاسباب؟ باقا المجهولة. التحريات مشاهدينا الكرام ما زالت مستمرة من رجال الدرك الملكي، رجال القوات المساعدة، رجال السلطات المحلية حاضرين في هذه اللحظات. يعني شوفوا شحال ديال الناس جاو لهذا المكان مشاهدينا الكرام، شوفوا شحال، شوفوا المهم يا شاقور يا حديده. يعني شوفوا في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام يعني شحال ديال المكان، شحال ديال الناس جاو لهذا المكان باش انهم يعرفوا اشنو واقع، اشنو كاين. الله يدير شي تاويل ديال الخير. هذا الشيء ولا كيخلع، هذا الشيء ولا كيخلع، هذا الشيء ولا كيخلع، هذا الشيء ولا كيخلع. هذه الجريمة ما كتبعدش بزاف من مكان وقوع الجريمة الاولى ديال مدينة بن حمد. لا حول ولا قوة الا بالله. فهذيك راه هي السيارة مشاهدينا الكرام. كنعتذروا لانه شوية الاضاءة ما كايناش في هذا المكان. حنا خلي رجال الدرك الملكي انهم يقوموا بالواجبات ديالهم مشاهدينا الكرام، بالتحقيقات ديالهم، فما كنديروهمش، خليهم في المكان ديالهم كما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام من خلال البث المباشر.